مرحبا وأهلا وسهلا معكم بارك بيبا يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتوصل بكل ما هو جديد. في الحلقة الماضية تحدثنا عن النواة، واليوم خاصة تحدثنا في الحلقة الماضية عن دور الثقوب النووية، ورأينا الثقوب النووية ومكوناتها. اليوم سوف نرى دور هذه الثقوب النووية. Donc on va voir le rôle les pores nucléaires et les échanges nucléocytoplasmiques. فكما قلنا في الحصة الماضية، فإن النواة تتكون إلى خدينا خلية، رسمنا هنايا خلية، عندنا نواة، فلدينا سيتوبلازم. هذه المنطقة تسمى سيتوبلازم أو يالوبلازم أو سيتوزول. غير السيتوبلازم هي هذا الليكيد اللي كاين عندنا لداخل، زائد دوك لي زورغانيت كيتسمى سيتوبلازم، ولكن غير هذاك ليسباس اللي تيكون عندنا لداخل تما كيتسمى يالوبلازم. والداخل ديال النواة الانتيريور ديال النوايو كيتسمى نيكليوبلازم. نيكليوبلازم. دونك اليوم غادي نهضروا على لي زيشونج ولا التبادلات اللي تيكونوا ما بين السيتوبلازم وما بين النيكليوبلازم، لي زيشونج اللي تيكونوا بيناتهم. دونك هاد الحلقة هذه غادي نشوفوا فيها مجموعة من الأهداف. غنشوفوا أولا لي زوبجيكتيف ديال هاد لو كور ديال اليوم. Il y a connaître le sens des échanges nucléocytoplasmiques et les nucléoles peuvent être échangés. إذا غادي نشوفوا les molécules qui peuvent être échangées. غادي نشوفوا التبادلات اللي تيكونوا ما بين السيتوبلازم وما بين النيكليوبلازم، وشنو هما لي موليكول اللي يمكن لهم انهم يوقع بين ليشونج بين السيتوبلازم وما بين هذا النيكليوبلازم. غادي نشوفوا بالضبط الفرق ما بين الجزيئات اللي الحجم ديالها اقل من 40 كيلو دالتون. Donc là, on va voir le transport des molécules de poids moléculaire inférieur ou supérieur à 40 كيلو دالتون. غنشوفوا اللي اقل من 40 كيلو دالتون كيفاش كيوقع لهم ترونسبور، واللي اكثر من 40 كيلو دالتون كيفاش كيوقع لهم ترونسبور. Et concernant le transport des molécules de poids moléculaire supérieur à 40 kilo Dalton, connaître en détail les étapes conduisant aux échanges et impliquant les séquences NLS et NES et importing et exporting. ما خلعوكمش هاد السميات، راه ساهلين هادشي هذا. هاد NES NE هادشي هذا راه ساهل، غادي نشرحو غادي تفهم، غير تبع معايا شويه بشويه غادي تفهم هاد المسائل هادي. عندنا دي موليكول هما اقل من 40 كيفاش كيوقع لهم ترونسبور، اللي اكثر من 40 كيفاش كيوقع لهم ترونسبور. مساله هادشي راه بسيط. connaître le principe de fonctionnement de la protéine RAN. كاين واحد لا بروتين سميتها البروتين ران. هاد البروتين ران ولا ران عندها واحد الميكانيزم باش كتخدم، غادي نشوفوها حتى هي كيفاش كتخدم. هادو هما لي بوين اللي عندنا في هذا الدرس هذا، اهداف ساهله نشوفوا. فاول حاجه غادي نبداو بها هي لي تيب ديال لي زيشونج. الوغ بالنسبه لي زيشونج عندنا هنايا السيتوبلازم. اذا عندنا هنا السيتوبلازم، هاد لابارتي هادي كلها اللي خارج النواة، اذا يمكن نعتبروا هاد لابارتي هذا هو لونفلوب نيكليير، هو هذا. دونك الا كان هذا لونفلوب نيكليير، دونك هادشي هذا كله اللي داخل ديال لونفلوب نيكليير هو لو نوايو. ولو نوايو راه شفنا بانه كيتكون من لونفلوب نيكليير، نيكليوبلازم، نيكليول، فيه داكشي كله لداخل. دونك الداخل ديال هاد النواة وعندنا على برا السيتوبلازم. دونك السيتوبلازم هو السيتوبلازم، وهنا عندنا لو نوايو. دونك كيكونوا دي زيشونج، كاين شي حوايج كيخرجوا من لو نوايو وكاين شي حوايج كيدخلوا لو نوايو. دونك هاد لي زيشونج كيتسموا لي زيشونج نيكليوسيتوبلازميك، ما بين النواة وما بين السيتوبلازم. فهادوك لي زيشونج عندنا فيهم جوج ديال الانواع. لي زيشونج اللي كيكونوا شي حاجه غادي تخرج من النواة، دونك دو نوايو فيغ لو سيتوبلازم، هادو كيتسموا دي زيشونج ديكسبور. اكسبور تنخرج داكشي اللي كان وسط النواة. دونك ايشونج اكسبور. وكاينين مثلا شي حوايج بحال مثلا البروتينات كيتشكلوا في الريبوزوم خارج، في او نيفو د السيتوبلازم. هادوك البروتينات غادي يدخلوا لداخل ديال النواة. دونك هذا سي ان ترونسبور اللي كيتسمى امبورت. دونك كاين لي ترونسبور اكسبورت اللي غيخرج، وكاين ترونسبور امبورت اللي غيدخل. دونك عندنا جوج ديال لي ترونسبور، دونك ترونسبور اكسبورت اي امبورت.
دونك هاد الجوج ديال لي ترونسبور بجوجهم كيتسماو لي زيشونج nucléocytoplasmiques. Donc les échanges nucléocytoplasmiques, c'est un ensemble de transport, d'export et d'import via les molécules ما بين le noyau وما بين le cytoplasme, entre le noyau et le cytoplasme. دونك هاد المسائل هذه خصنا نفهموها مزيان لأنها هي لا باز. دونك هنا عندنا جوج الأنواع ديال هاد لو ترونسبور. كاين عندنا واحد لو ترونسبور ديال لي موليكول اللي تتكون صغر من 40 كيلو دالتون، وكان عندنا واحد لي موليكول اللي تيكون الحجم ديالها كبير. اذا راه ما يمكنش يكون عندهم نفس النقل. حاجه اللي تتكون صغيره كيكون عندها واحد النقل، يعني واحد ترونسبور اللي هو سبيسيفيك، وحاجه اللي كتكون كبيره تيكون عندها واحد النقل اللي هو سبيسيفيك. دونك هنا كاينين دي بروتيين، يعني في هاد لي زيشونج نيكليوسيتوبلازميك كاينين دي بروتيين اللي كيتدخلوا في هاد المساله هادي، واحيانا ما كيتدخلوش. كاين بعض الخطرات ما كيتدخل حتى حاجه. غادي نشوفوا هاد لي تيب ديال الترونسبور. دونك parmi لي بروتيين كاين واحد البروتيين اللي كيتسمى كاريوفيل. لي بروتيين كاريوفيل. شنو هما لي بروتيين كاريوفيل؟ لي بروتيين كاريوفيل، كاريو جات حتى نقولوا كاريوتيب، تنقولوا كاريو بمعنى نوايو. كاريو فيما كتلقى المصطلح ديال كاريو يعني راه النواة، كنهضروا على لو نوايو. وفيل بمعنى الام ولا العزيز عليها ولا كتحب، يعني كتقول شي حاجه فيل يعني عزيز عليها شي حاجه. دونك هنا عندنا دي بروتيين اللي هما كاريوفيل بمعنى انهم عزيز عليهم النواة، يعني كيمشيو بزاف للنواة. هاد لي بروتيين هادو عندهم واحد لافينيتي، يعني عندهم واحد دي سيكونس اللي كيتماشاو مع المكونات ديال النواة. يعني داك البروتين تحطو غادي يمشي للنواة ديريكت، يعني كيتسموا دي بروتيين كاريوفيل. هاد لي بروتيين كاريوفيل بطبيعة الحال الشكل ديالهم وعندهم دي سيكونس، يعني دي بارتي في هذاك البروتين هي اللي مسؤولة على انها تكون كتماشى مع المكونات ديال النواة. دونك parmi les protéines cariophiles on citera par exemple les lamines. كاينين دي بروتين اللي كيتسموا لامين، يعني هما تيكونوا في اللامينا. شفنا اللامينا مثلا ديال النواة ديال لونفلوب نيكليير، سو سون دي بروتين ديال كي سون كاريوفيل. كاين مثلا لي هيستونات، لي زيستون تيكونوا يعني في ناحيه الكروماتين. شفنا الكروماتين، الكروموزوم، الدي ان، هادو كلهم شنو الفرق بيناتهم؟ هو لي بروتين ولا كوندونساسيون، يعني داك البروتين واش تتكون كوندونسي ولا تتكون غولاشي. هادشي راه شرحناه في واحد الفيديو هنايا في لونوايو، خصنا نكونوا فاهمينو. دونك هاد لي لامين ولي بروتين اسوسي لا دي ان بحال لي زيستون هادو كلهم كيتسموا دي بروتين كاريوفيل، يعني زيز عليهم النواة. وهاد لي بروتين كاينين دي زوتر بروتين بحال بروتين ران، وكاين بحال مثلا بحال لي ترانسكريبس بحال لا دي ان بوليميراز مثلا اللي كيدير لا ريبليكاسيون ديال لا دي ان، بحال لا ار ان بوليميراز. مجموعه ديال لي بروتين، هاد لي بروتين كلهم سو سون دي بروتين كاريوفيل، يعني غيتنتج في السيتوبلازم ولكن يقدر يمشي للنوايو، كيدخل للنوايو، يعني سو سون دي بروتين كاريوفيل. هذا هو اللي كاين هنا في هذه المساله. اذا فهمنا لي ترونسبور كاين عندنا امبورت اكسبورت. دابا غادي نشوفوا الا كانت عندي الجزيئه اللي غندير لها النقل، يا اما لامبورت يا اما ليكسبورت، يعني ندخلها وخرجها. هاد لا موليكول هادي الا كانت صغر من 40 كيلو دالتون، دونك الا كانت لا موليكول ولا هاد الجزيئه ولا هاد البروتين ولا هاد اي حاجه جزيئه كما بغات تكون، بغيت ندير لها النقل، الا كانت صغر من 40 كيلو دالتون راه كيمكن ليها تدخل ديريكت للنوايو، يعني ما كتحتاجش للطاقه، يعني كتمشي سكون ابل باغ ديفيزيون. كاين عندنا جو ديفيزيون سامبل ولا ديفيزيون فاسيليتي، المهم كتمشي باغ ديفيزيون وما كتحتاجش للطاقه نهائيا. دونك سون كونسوماسيون دينيرجي. دونك لي موليكول اللي لا طاي ديالها قل من 40 كيلو دالتون كيتم النقل ديالها، كيتم النقل الحر. هاد النقل الحر لا ديفيزيون لو ترونسبور اللي هو ليبر، يعني ما كيحتاجش لينيرجي، وكيمشي عن طريق بطبيعه الحال دي بروتيين اللي كيسهلوا هاد المساله هادي.
إذا هذه واضحة هاد المسألة هذه. دونك لي موليكول لي بوا موليكولير ديالها قل من 40 كيلو دالتون تتنتقل يعني باغ ديفيزيون سامبل وما كتحتاجش لينيرجي، ولا ديفيزيون فاسيليتي وما كتحتاجش لينيرجي. هذه واضحة، إذا ما عندنا فيها هذه فهمناها. دابا غندوزو إلا كانوا عندنا لي موليكول كبر من 40. إلا كان عندي واحد البروتين مثلا كبار من 40 كيلو دالتون، هنا كيكون واحد الميكانيزم دو ترونسبور، لانك ما يمكنش تدخل واحد البروتين كبيره غير هكاك لوسط النواه. هنا كيتدخلوا مساعدات. شكون اللي غيتدخل مساعدات؟ بروتينات كيتسموا دي ترونسبورتور. وهذا البروتينات عندنا فيهم جوج ديال الانواع ساهلين بلا ما تحمقوا بهم راسكم، راه ساهلين سي تري فاسيل. كاين عندنا واحد النوع ديال البروتين اللي كيدخل لوسط النواه. هادوك البروتينات اللي كيدخلوا لوسط النواه كيتسموا ابورتين، لي بروتيين دابورتين. والبروتينات اللي كيخرجوا برا النواه كيتسموا لي بروتيين ديكسبورتين. اذا عندنا جوج الانواع ديال البروتينات اللي كيدخلوا الجزيئات اللي كبر من 40 كيلو دالتون. كاين عندنا البروتينات اللي كيتسموا لامبورتين، وكاينين دوك اللي كيخرجوا كيتسموا ليكسبورتين. واضح هذه المساله هذه على ما اعتقد. من هنا لحد الان ما كاينش عندنا مشكل. دونك المرحله الاولى دون لو كومبارتيمون دو ديبار، يعني واش السيتوبلازم الا كنت غادي ندخل واحد لا موليكول لوسط النواه، لو كومبارتيمون دو ديبار هو السيتوبلازم ولا السيتوزول. وإلا كنت غادي ندخل غنخرج شي حاجه من النواه في السيتوبلازم، لو كومبارتيمون دو ديبار هو النيكليوبلازم. خصني نفهم انا فين بادي، واش في النيكليوبلازم ولا في السيتوبلازم. دونك على حسب لو كومبارتيمون دو ديبار. دونك الا كان لو كومبارتيمون هو المنطقه فين غادي نبدا، واش السيتوبلازم ولا من النواه، يعني هذا المصطلح ديال كومبارتيمون. دونك دون لو كومبارتيمون دو ديبار لا موليكول ا ترونسبورتي. هذيك لا موليكول اللي غنديروا لها النقل هنا كنسميوها بحال الشحنه. كتسمى يعني هذا بروتين غادي يهز لنا واحد البروتين، دونك هذيك عنده شحنه. هذيك الشحنه شنو كنسميوها؟ يعني بحال واحد شي كاميو غادي يهز واحد لا شارج، يهز واحد الشحنه. هذيك الشحنه كنسميوها الكارغو. دونك كارغو، شنو هي الكارغو؟ هي لا بروتين ولا لا موليكول ا ترونسبورتي. هذيك لا موليكول ا ترونسبورتي اللي غنديروا لها ترونسبور اللي غنشحنوها كتسمى الكارغو. يعني يا اما غنخرجوها من النواه ولا غندخلوها للنواه. دونك هذاك الكارغو ولا هذيك لا بروتين ولا ديك لا موليكول اللي غنديروا لها النقل ا ترونسبورتي غادي ترتبط بواحد جوج الانواع ديال البروتينات على حسب لو كومبلكس، واش غترتبط بالامبورتين ولا بالاكسبورتين. الا كانت غادي تخرج راه غادي ترتبط بالامبورتين هو الاول، وغادي ترتبط بواحد البروتين اللي سميتو البروتين ران. وهذا البروتين ران الدور ديالو هو انه الطاقه، هو اللي كيزود هذه العمليه هذه بالطاقه. لان قلنا هادوك لي موليكول اللي صغر، هاد لي موليكول اللي صغر من 40 كيلو دالتون راه ما كيحتاجوش للطاقه، ولكن لي موليكول اللي كبر من 40 كيلو دالتون راه كيحتاجوا للطاقه. وبما انه كيحتاج للطاقه، شكون غيجي منين غادي تجي هذيك الطاقه؟ نتوما كاملين كتعرفوا بان الطاقه في وسط الخليه هي اي بي. هنا اللي غيعطي الطاقه هي واحد لا موليكول بحال اي بي، هي جي تي بي. وهاد لا موليكول ران هي واحد لا موليكول اللي كتعطي الطاقه. يعني هذيك الطاقه غادي تحول داك اي بي ل دي بي بلس بي اي. هنايا غادي تحول داك جي تي بي ا تي بي سي تي بي. هادو سو سون دي موليكول انرجيتيك كاينين في الخليه، خصكم تعرفوهم. بحال دابا الطاقه في وسط الخليه هي ا تي بي، وكاين واحد لا موليكول بحال ا تي بي كتسمى جي تي بي، لان هاد الران سيتي بروتين جي. هاد يعني عندها واحد الاكتيفيتي كتسهل تستعمل الطاقه. دونك الا بغينا نخرجوا واحد الجزيئه ولا ندخلوها لوسط النواه، الا كان الحجم ديالها كيفوت 40 كيلو دالتون، هنايا غادي تدخل بطبيعه الحال يا اما لامبورتين والبروتين ران، او لا ليكسبورتين والبروتين ران. البروتين ران كاينه الدور ديالها هي انها هي اللي كتعطي الطاقه، هي اللي غادي تستعمل لا موليكول جي تي بي وتحولها لجي دي بي
وهذيك الطاقه من مورا ليدغوليز ديال يعني الحلمه ليدغوليز ديال داك جي تي بي. شنو هي جي تي بي؟ هي غوانوزين تريفوسفات، فيه 3 د الفوسفاتات. ملي غيتهرس الرابطه ما بين دوك الفوسفاتات غادي تعطي الطاقه، وهذيك الطاقه هي اللي غادي تستعملها الخليه باش انها دير النقل لهذا البروتين اللي كبير في الحجم، لانه كبير في الحجم هنا. دونك غادي تكون هنا واحد لو ترونسبور كي نيسيسيت لينيرجي. دونك اول حاجه غادي توقع هي ان هذيك لا موليكول غادي الا كانت غادي تخرج راه غادي ترتبط بلامبورتين ومع البروتين جي، وإلا كانت غادي تدخل راه غادي ترتبط، الا كانت غادي تدخل عفوا راه غادي تدخل بلامبورتين والبروتين ران. الا كانت غادي تدخل راه غادي تستعمل لامبورتين والبروتين ران. كانت غادي تخرج من النواة راه غادي تستعمل ليكسبورتين والبروتين ران. هادشي اللي كاين، يعني مسألة سهلة. دونك الى لا جزيئة هادي اول حاجة غادي ديرها هي غادي ترتبط هذيك الجزيئة مع لامبورتين او لا مع ليكسبورتين، وبطبيعة الحال مع البروتين ران. النقطة الثانية، ليطاب الثانية، المرحلة الثانية هي هذيك لامبورتين ولا ليكسبورتين اللي ارتبطت معها البروتين ران وارتبطت مع هذيك الجزيئة. دونك هاد لي كومبلكس غادي يتفاعلوا مع النيكليوبورين. يعني النيكليوبورين هي ديك الفتحة اللي كاينه في النواة كتسمى النيكليوبورين، يعني داك الثقب النووي باش انها تخرج ولا تدخل. ثم المرحلة الثالثة دون لو كومبارتيمون داريفي، يعني فين غادي توصل. الا كانت غادي توصل هذاك لامبورتين غادي يخرج على برا، راه غادي يوصل. الا كان لامبورتين غيدخل داخل راه غيدخل نيكليوبلازم، ولا كان غادي يخرج راه ليكسبورتين هو اللي غيتكلف وغادي يخرج هاد السيتوزول. اذا على حسب لو كومبارتيمون داريفي كما شفنا لو كومبارتيمون دو ديبار. لو كومبارتيمون دو ديبار يقدر يكون السيتوزول ويقدر يكون النيكليوبلازم، والكومبارتيمون داريفي فين غادي توصل يقدر تا هو يكون نيكليوزوم يقدر يكون سيتوبلازم. لان نفس الشيء. اذا غادي تحرر من هذيك الجزيئه، ثم بعد ذلك ليطاب الرابعه هادوك لي زامبورتين لي زيكسبورتين غادي يرجعوا لبلايصهم فين كانوا. احنا هادشي هذا غادي نشرحوه بكل بساطه. ها انتم عندكم هاد لو شيما هذا اللي كتشوفوا فيه دابا، هاد لو شيما هذا دابا ها انتم راه هادشي بسيط. عندنا واحد الجزيئه كبيره كتفوت 40 كيلو دالتون. هاد الجزيئه اللي كتفوت 40 كيلو دالتون هي هادي اللي ممثله هنا بالمثلث. هذيك الجزيئه اول حاجه غادي ديرها بغات تدخل وسط النواه، اش غادي دير؟ غادي ترتبط بهذيك البروتين اللي غدير لها الترونسبور. شنو سميت هذيك البروتين؟ سميتها لامبورتين بيتا. لا بيتا على حسب لا ستركتور ديال البروتين. دونك لامبورتين، هذيك لامبورتين غادي ترتبط غادي ترتبط بهذيك الجزيئه اللي بغينا ندخلوها لداخل ديال النواه. اذا المساله عاديه وسهله. دونك عندنا البروتين ولا ديك لا موليكول غادي ترتبط بلامبورتين. ملي غادي ترتبط بلامبورتين هاد لو كومبلكس هذا اللي تشكل عندنا غادي يقرب من هاد البورين، يعني يقرب من هذيك الفتحه اللي غادي يبغي يخرج منها. يعني هذاك لو كومبلكس اللي تشكل عندي هذا هو الكومبلكس. هاد لو كومبلكس ليطاب الثانيه شنو غيوقع ليه؟ دونك لا داك لو كومبلكس شنو كاين في داك لو كومبلكس؟ فيه لامبورتين اللي هي البروتين، وفيه ديك البروتين اللي بغينا نديرو لها النقل NLS. دونك شنو هي NLS؟ هضرنا عليها هنا لا بروتين NLS. ها هي نرجعوا هنا. دونك لا بروتين NLS شنو هي NLS؟ هي نيوكليير لوكاليزيشن سينيال. شنو هي النيوكليير لوكاليزيشن سينيال؟ هي هذاك البروتين اللي بغينا نديرو ليه النقل عنده واحد السينيال. هذاك لو سينيال هو اللي كيخلي يلصق فيه لامبورتين ويلصق فيه البروتين ران، يعني تتسمى NLS. تيقول له ودي انا هذاك لو سينيال بالنسبه لذاك البروتين باش انه يدخلو لوسط النواه. وإلا كان هذاك غادي يخرج يعني سميتو داك البروتين غيخرج تيكون فيه واحد السينيال واحد اخر. هذاك السينيال
اللي غيخرجوا كيتسمى NES. يعني NES هي نيكليير اكسبورتيشن سينيال. كاين واحد السينيال اللي في ديك البروتين باش يقول ودي هذاك لو سينيال هو واحد الجزء في البروتين، يعني لي موليكول كيتفاهموا مع بعضياتهم. الا كان هناك واحد السينيال NLS يعني راه غادي يوقع غادي تدخل لامبورتين، والا كان ديك الجزيئه غادي تخرج راه كيتدخل ليكسبورتين اللي هو NES نيكليير اكسبورتين. هذا هو اللي كاين. اذا مساله سهله. دونك بالنسبه لهنايا غادي تدخل ملي كيتشكل عندي البروتين مع النيكليير بطبيعه الحال مع لامبورتين اللي غادي يلصقوا بجوج. فملي غادي يلصقوا بجوج ديال هنا، ملي غادي يلصقوا بجوج يعني غنلصق لامبورتين مع البروتين. اذا السينيال راه كاين، دونك هو السينيال NLS. هاد لا موليكول عندها السينيال باش انها تدخل. فهم هذاك لو سينيال NLS غادي يقرا هاد لامبورتين غادي يدخل لوسط الخليه. هادشي اللي كاين. ملي غادي يدخل وسط الخليه واش غادي يبقى لاصق داك البروتين؟ غادي يبقى لاصق في الاخر؟ راه ما يمكنش يبقى لاصق فيه. دونك اش غادي يوقع؟ غادي تدخل واحد الجزيئه ديال رانجي، ها هي بالزرق هنا. هاد لا موليكول ديال رانجي هي هادي غادي تدخل مع هاد لو كومبلكس هذا. ملي غادي تدخل ديك الجزيئه ديال رانجي اش غيوقع؟ غادي توقع لا ديسوسياسيون. اذا ما غاديش يبقى داك البروتين راه صافي يدخل. اللي بغي داك الجزيئه اللي بغينا ندخلوها من برا لداخل هي راه دخلات. ملي دخلت هذيك الجزيئه غادي تدخل الرانجي، غادي تعطي الطاقه. ملي غادي تعطي الطاقه غادي تحرر هذيك الجزيئه. سالينا هذا هو النقل، هذا هو لو ترونسبور ديال لي موليكول اللي كبر. دابا بغينا نخرجوا واحد لا موليكول على برا. دونك الا بغينا نخرجوا لا موليكول على برا اشنو غادي نديرو باش ان هذيك لا موليكول انها تخرج على برا؟ هنا غادي تدخل لو سينيال الثاني. شنو سميت هذاك لو سينيال؟ سميتو NES. دونك ملي غتدخل لو سينيال NES غادي تعاود ترجع بطبيعه الحال ديك لا موليكول، لان هاد لا موليكول ديال لامبورتي راه دخلت غادي تعاود تخرج على برا. دونك NES حتى هي غادي ترتبط هذيك الجزيئه في الداخل ديال السيتوزول وغادي تخرج حتى هي بنفس الميكانيزم وغادي ترتبط بالبروتين ران باش انها تحرر. اذا هاد المساله هذه راه ساهله. اذا شنو هو الدور هنا ديال البروتين ران؟ اذا الدور ديال البروتين ران هنايا هو انه كيعطينا الانرجي. دونك هادشي هذا نقدر نلخصوه. ففي المرحله الاولى لامبورتين هذاك البروتين اللي غيدخل ا بلوس دافينيتي، عنده واحد القابليه انه يلصق مع ديك لا موليكول NLS لان عندها داك لو سينيال، وكتلصق مع داك الرانجي اللي غيعطيها الطاقه، وغيتشكل داك لاسومبلاج ديال هذاك لو كومبلكس امبورتين بروتين NLS. المرحله الثانيه غادي يتم النقل ديالها، دونك لامبورت ديال داك لو كومبلكس عن طريق لو بور نيكليير. هذا هو الدور ديال داك لو بور نيكليير. ثم بعد ذلك ملي غادي يدخل غادي يتم التحرير ديال ديك الجزيئه. دونك لامبورطاسيون l'importine B a plus d'affinité pour هذاك l'orange GTP، عنده واحد l'affinité مع البروتين ران que pour la protéine NLS dissociation de complexe importine beta protéine NLS. إذا هنا لامبورتين عنده واحد القابلية أنه يلصق مع الران البروتين ران GTP. ملي غيلصق مع هذاك الران GTP غادي يتحول لاش هنا غتدخل عاوتاني بور نيكليير اللي هضرنا عليه الحصه الفايته باش يدير ليكسبور ديال لو كومبلكس امبورتين ران GTP. ثم ملي غيدير ليه ليكسبور غيخرج على برا هذاك لو كومبلكس دو ديسومبلاج هو اللي باش يتفكك داك البروتين ديال لامبورتين مع ديك الجزيئه. دونك كتوقع لي دغوليز ديال داك GTP. اذا هنا كاين هذا النقل هذا كله الا لاحظتوا فيه GTP GDP. اذا علاش؟ لان كاين هنا الطاقه الانرجي.
دونك سي ان ترونسبور كي نيسيسيت لينيرجي. دونك هاد المسألة هادي راه سهلة واضحة. دونك هاد لو ميكانيزم هذا هو لو ميكانيزم ديال d'importer des protéines portant la séquence NLS. العكس ديالو هو باش كيدار ليكسبور ديال لي موليكول NES، حتى هي كتجي لا بروتين ديال ليكسبورتين كتلصق مع داك لو كومبلكس. ملي كتلصق مع الكومبلكس كدير ملي كتلصق مع هذاك الكومبلكس بطبيعة الحال تو سامبلومون كتعاود كتخرج حتى هي عن طريق لو بور نيكليير. إذا مسألة اللي هي بسيطة وواضحة. دونك هنا فيما يتعلق بهذيك البروتين ران اللي شرحنا. دونك شنو هو البروتين ران؟ هي واحد البروتين جي اللي مونوميريك، يعني عندها الستركتور ديالها مونوميريك، كي بريزونت اون اكتيفيتي جي تي بي ازيك، يعني عندها واحد الاكتيفيتي تتحول داك الجي تي بي للجي دي بي. هذا هو اللي كاين، وكاين بزاف ديال لي زوطخ. اذا كاين البروتين الاخرى بالنسبه لي زيشونج اللي كيخرجوا كيتدخل البروتين ران جي او اف اللي هي خاصه بالنواه، يعني كتكون بالضبط في داخل النواه. اذا كما شفتوا معنا في الداخل ديال النواه كاين بزاف ديال البروتينات اللي كيسهلوا هذه العمليه ديال لي جيشونج اللي تيكونوا ما بين النواه وما بين السيتوبلازم. اذا الا كانت لا موليكول صغر من 40 كيلو دالتون راه ما كتحتاجش للطاقه، وإلا كانت كبر من 40 كيلو دالتون راه كتحتاج للطاقه، وكيدار كيتدخلوا هاد لي بروتين ران اللي كيعطي الطاقه بطبيعه الحال. و لي بروتين الا كانت غادي تخرج لا موليكول راه كتستعمل ليكسبورتين، وإلا كان غادي يدخل لا موليكول غادي تدخل وسط النواه راه كيتدخل لامبورتين. هذا هو اللي كاين بالنسبه لو ترونسبور نيكليير. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي هذا وبسطناه. الحلقه الجايه غادي نهضروا على النيكليول باش نساليو مع النواه. بقى لينا معها النيكليول غادي نشوفوها الحصه الجايه. تحياتي.